غلط غلطتي، انا جاني السرطان اكلني اكل نهشني بسبب الستريس. كنت اهتم بالناس، كنت لما اطلع على التلفزيون اهتم بالناس، شو حبت الحلقه ما حبت، وين اخطات، هل اخطات بحديث، هل اخطات بايه، هل اخطات بفتوى، كنت اهتم بكلام الناس. ويوم تكلمت على البخاري وهجوم الناس والمحاكم وكذا اجاني السرطان ستريس. لا تغلطوا غلطتي، حاسبه، لا تغلط غلطتي. كنت أرفض كثير من أمور الحياة، أرفض كثير من أمور الحياة، كنت أرفض أسافر حتى استجمام، والله العظيم كنت أرفض أسبح، كنت أرفض ألبس شورت مثلا وأسبح عشان الناس ما تشوفني، كنت أرفض ألعب جسكي أركب عشان الناس ما تشوفني. كنت لما أركب دراجتي الموتور سايك البي أم، دراجتي هذه صح اشتقت لها، كنت أبقى متلثم عشان الناس ما تعرفني، عشان الناس ما تعرفني. فلا تغلط، لا تغلط غلطتي. كل اللي ينتقدوك حثالة وعايشين حياتهم، كل اللي ينتقدوك باسم الدين هم أو أقدر الناس تدينا وعايشين حياتهم، كل اللي ينتقدوك باسم الشرف لا يملكون شرف، كل اللي ينتقدوك لأنك لا تملك مال كل حياتهم ديون، كل حياتهم ديون. كل اللي ينتقدوك إذا أنت انتقدت أحد أو تكلمت بكلمة سوء هم أسوأ الناس أخلاقا، أسوأ الناس أخلاقا. إياك ثم كن صريح، كن وقح، لا تجامل أحد على حساب صحتك، إياك أن تجامل أحد على حساب صحتك، صحتك التي تبقى معك. المال يذهب ويأتي، المال يدخل في الجيب ويطلع، الناس تقابلها وتموت وتروح، بس صحتك معك، فلا تحرق نفسك من أجل أحد وصحتك. خلك، لا تغلط غلطتي. هذا الكلام أقسم بالله أنا لأني أحب من يحبني وأكره من يكرهني، وما في إنسان بيجلس على وبيسمعني بالألاف ويكره، لكن أقسم بالله لا تخطئ خطأي، غلط غلطتي. أنا جاني السرطان أكلني أكل نهشني بسبب الاسترس، كنت أهتم بالناس، كنت لما أطلع على التلفزيون أهتم بالناس، شو حبت الحلقة ما حبت، وين أخطأت، هل أخطأت بحديث، هل أخطأت بآية، هل أخطأت بفتوى، كنت أهتم بكلام الناس. ويوم تكلمت على البخاري وهجوم الناس والمحاكم وكذا أجاني السرطان ستريس. لا تغلطوا غلطتي، حاسبه، لا تغلط غلطتي. كنت أرفض كثير من أمور الحياة، أرفض كثير من أمور الحياة، كنت أرفض أسافر حتى استجمام، والله العظيم كنت أرفض أسبح، كنت أرفض ألبس شورت مثلا وأسبح عشان الناس ما تشوفني، كنت أرفض ألعب جسكي أركب عشان الناس ما تشوفني، كنت لما أركب دراجتي الموتور سايك البي أم، دراجتي هذه صح اشتقت لها، كنت أبقى متلثم عشان الناس ما تعرفني، عشان الناس ما تعرفني. فلا تغلط، لا تغلط غلطتي. كل اللي ينتقدوك حثالة وعايشين حياتهم، كل اللي ينتقدوك باسم الدين هم أو أقدر الناس تدينا وعايشين حياتهم، كل اللي ينتقدوك باسم الشرف لا يملكون شرف، كل اللي ينتقدوك لأنك لا تملك مال كل حياتهم ديون، كل حياتهم ديون. كل اللي ينتقدوك إذا أنت انتقدت أحد أو تكلمت بكلمة سوء هم أسوأ الناس أخلاقا، أسوأ الناس أخلاقا. إياك ثم كن صريح، كن وقح، لا تجامل أحد على حساب صحتك، إياك أن تجامل أحد على حساب صحتك، صحتك التي تبقى معك. المال يذهب ويأتي، المال يدخل في الجيب ويطلع، الناس تقابلها وتموت وتروح، بس صحتك معك، فلا تحرق نفسك من أجل أحد وصحتك. خلك، لا تغلط غلطتي. هذا الكلام أقسم بالله أنا لأني أحب من يحبني وأكره من يكرهني، وما في إنسان بيجلس على وبيسمعني بالألاف ويكره، لكن أقسم بالله لا تخطئ خطأي.
غلط وغلطتي، انا جاني السرطان اكلني اكل نهشني بسبب الاسترس. كنت اهتم بالناس، كنت لما اطلع على التلفزيون اهتم بالناس، شو حبت الحلقه ما حبت، وين اخطات، هل اخطات بحديث، هل اخطات بايه، هل اخطات بفتوى، كنت اهتم بكلام الناس. ويوم تكلمت على البخاري وهجوم الناس والمحاكم وكذا اجاني السرطان، استرس. لا تغلط وغلطتي، حاسبه، لا تغلط غلطتي. كنت أرفض كثير من أمور الحياة، أرفض كثير من أمور الحياة، كنت أرفض أسافر حتى استجمام، والله العظيم كنت أرفض أسبح، كنت أرفض ألبس شورت مثلا وأسبح عشان الناس ما تشوفني، كنت أرفض ألعب جسكي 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 أركب عشان الناس ما تشوفني، كنت لما أركب دراجتي الموتور سايك البي أم دراجتي هذه صح اشتكت لها، كنت أبقى متلثم عشان الناس ما تعرفني، عشان الناس ما تعرفني. فلا تغلط، لا تغلط غلطتي. كل اللي ينتقدوك حثالة وعايشين حياتهم، كل اللي ينتقدوك باسم الدين هم أو أكثر الناس تدينا وعايشين حياتهم، كل اللي ينتقدوك باسم الشرف لا يملكون شرف، كل اللي ينتقدوك لأنك لا تملك مال كل حياتهم ديون، كل حياتهم ديون. كل اللي ينتقدوك إذا أنت انتقدت أحد أو تكلمت بكلمة سوء هم أسوأ الناس أخلاقا، أسوأ الناس أخلاقا. إياك ثم كن صريح، كن وقح، لا تجامل أحد على حساب صحتك، إياك أن تجامل أحد على حساب صحتك، صحتك التي تبقى معك. المال يذهب ويأتي، المال يدخل في الجيب ويطلع، الناس تقابلها وتموت وتروح، بس صحتك معك، فلا تحرق نفسك من أجل أحد وصحتك. خلك، لا تغلط غلطتي. هذا الكلام أقسم بالله أنا أنا لأني أحب من يحبني وأكره من يكرهني، وما في إنسان بيجلس على في وبسمعني بالألاف ويكره، لكن أقسم بالله لا تخطئ خطأي.